عبود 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 حابس نفسه ارقص يا ابو المحل اي يا عمي عبود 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 أنا أخوك أبو جورج أخوي أبو جورج دير مالك تفك الباب ترى من تفك الباب أخلي المحل كل أحد يجيها تعال تعال روح خابر الإطفاء وخلي يجون أهل المحلات يخلون المحلات مالتهم بس ها تجمع لنا من كل صاحب محل فلوس العشاء هذا سكران خاف يسويها يلا بسرعة حاضر أحمي حاضر أبو نجم أبو نجم أنعلك أبو المحل بس لا تحرق روحك بعد يتبيته ترى أنا طشيت النفوق الكل مقام المحل على الكراسي وعلى البيوزة دير بالك دير بالك تضيب مفاتيح ارتاح أغات ارتاح اروح اشربه هواي احسن ابو جورج عيوني عيونه ايش قد صاير بيدك ابو نجم انا طول عمري مؤدب مو هو علق بالحساب واحنا عزلنا المحل ابو جورج بيده قفل المحل شلون دخل ما ادري ابو نجم تريد اسوي لك عشاء اشكرك يا هبه ابو جورج مو اني الزيتون سد مشتهيتي منخنخ بالزيت راح الزيتون عيوني عبود ما تريد تطلع ولا اريد احد يخش يعني شنو راح تظل التالي ايش عندي طالع ما تقول ايش عندي طالع بشارع بغداد بعدين انا ايش محتاج كل شيء ما محتاج كل شيء متوفر لي اشعرك وموجود وزيتون وموجود وعندي هناك قشر طماطم وقشر خيار اخوي عبود انا اسف سديت باب المحل بالخطا تكذب تكذب وانت كل الزيت تعرف انا بقيت هنا حتى ابوك دخل مالك ابو جورج عيوني عيونه ابو جورج الشخاطة بيدي وراح احرقها للمحل لا يا موجود يا عبود ايش ابو هو يحصل لك لا عبود لا كافي كافي اذا تشرب الله يذبك بالنار عبود عبود لك لا قال الحكومة أقول أنت المعاون مو أي أنا المعاون أهلا وسهلا سيادة الحكومة عبود صير عاقل وخلينا نفتح الباب حتى صاحب المحل يستلم محله زين يا بدي الله هسه المحل على حوره هسه اعتبروا هذا من دوائر الدولة اللي تحوسمت محل عبود أكيد أنت سكرت ونمت وما تدري بنفسك وانقفل عليك الباب فأنت كل شي ماكو عليك زين والإسكنيات اللي تكسرت هاي مو ممتلكات عالم فدوة إلك هسه هي ظلت عليك
هي ظلت ممتلكات له خربت بهالبلد. زين، والكلام شات والتوقيف اعتمد علي. حلو. اعتمد علي، اشهد ما بالله اعتمد عليك. انا عبود ملك الانس والجان واتقيت بجوائك. عبود انت سلطان الانس والجان. زين، تتذكر مرة فتتاني والعربانة والحصان مالتي وش سويت لك شي؟ لا يا ابو، حفت الحصان وخليت تشيس براسي ودك. كنت شاكه وياك. زين لا زين. زين، انا هم تاع الشاقه ويا ابو جورج. بس عبود لا تحرق روحك. احرق روحي؟ هي تهمك سلامة روحي؟ تهمني سلامة الناس والمحلات. الويل ويل هاوين والليل كلاوين قلبك علي ما يحن وصلك علي غالية علي بويا علي معودي علي سقم حالية كركب الله الله. هاي شلون غنى عبود؟ اعد اعد. عيوني عيوني هاي اخر حكاية اقول لك اياها. قول ابو جورج. قول علي مره. اي تقول انا وما رفضها ظلت عليه. اسكت ولك، شلون تريد اقول انا مره؟ ابو نجم انت شلون تقبلها؟ اقبل ليش ما اقبل؟ قول انا مره حتى افك لكم البار. انت شلون تقبلها ابو نجم؟ عبود انا حبي انا مره. هاي معروفه انت مره، بس انا اريد ابو جورج يقول. ابو نجم اني مره. سمعوني سمعوني كل زين، سمعوني كلكم تقولون يعيش عبود ابن فلاف العربجي. يا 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 دقوم سترتك زين عاد شتم بسوق لك عدوان شمدوب علم. حلو حلو وبجني تشام عليك الليل ما نام غنيك الخلق هام عليك الليل وام. حلو حلو وبجني تشام عليك الليل ما نام غني الخلق هام عليك الليل وام. هاي الشخاطة فارغة. ايه فارغة، بس عندي هاي.